أخاطب كل مبتلى أيا كان نوع ابتلائه، لا يقدر على رفع بلواك إلا الله. متى تحرر عندك في قلبك أنه لا يرفع البلوى إلا الله فاعتبر أن البلوى رفعت. الحمد لله. إذا تحقق في قلبك أنه لا يرفع البلوى إلا الله يقينا فاعتبر أن البلوى رفعت. فإن وافاك الأجل رحمنا الله وإياكم أحياء وأمواتا قبل أن ترفع فاعلم أن الله جل وعلا لن يضيعك، وسترى أثر صبرك في حياة البرزخ وفي حياة الآخرة. لكن ثق تماما أن الله جل وعلا قادر على أن يكشف الضر والبلوى. قال الله تعالى: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. علمك أن الله على كل شيء قدير هو ما ابتلاك الله به، فإن وقر في قلبك وجرى على لسانك أن الله على كل شيء قدير فلم يبقى عن رفع بلواك إلا لحظات.